السلام عليكم. كاينين عيوب نقدروا نعيشوا معاها بشوية ديال التفاهم، شوية ديال الحب، النية صافيه، ولكن كاينين عيوب ماشي فقط خاصنا ننتبهوا ليها، خاصنا نوقفوا عندها. الاحتقار، التهكم، التحكم في لبسك، في صداقاتك، في حريتك، ولا تبرير الصمت ديالك، القسوة بالدعابه، دارها غير ضحك، ولا العلاقة اللي كتخليك تشكي في راسك وتبرري دائما افعالك وتلومي راسك. هذه اختي راها ماشي علاقه، هذه ساحة حرب نفسيه. العيب اللي كيبدا كيجرحك ماشي مجرد سلوك، هذا راه ناقوس الخطر. وإلا كنتي كتسكتي باش تحافظي عليه، كتشدي في خاطرك باش ما تزعفيهش، كتصغري من راسك باش ترضيه، راه ماشي حب، هذا تضحية غير عادلة. الحب اللي ما فيش امان عاطفي ولا راحة نفسية ولا كتحسي براسك فيه مقبولة كيف ما انتي، راه حب ناقص ويمكن يكون حتى سام. حب سام. وكل وحده خاصها توقف وتسول راسها: انا معامن وعلاش؟ وشحال كلفتني هاد العلاقة مني انا من راسي؟ اختي، قوتك في اختيار السلام النفسي، ماشي في الصبر على الاذى. ماشي كل علاقة كتستاهلك، وماشي كل صبر كيجيب نتيجه. كوني واعية وكوني صادقة مع راسك، وخافي على راسك اكثر من خوفك من العلاقه. هذه كلمتنا اليوم من كلام نسمع وفاء. نتلاقاو المرة الجاية.